بيجي ما يدير والو. حصل glitch عليك ليك، حصل glitch عليك ليك ليك مسكين. خرج. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في الجزء الاخير من لعبه Hello Neighbor. راح نكملوا وين حبسنا المرة اللي فاتت ونطيحوا عليها حتى نكملوها كامل. دوكا نروحوا لدار سمينا هذا، راح نجيبو اسمو شو دارو. voilà هاي الكره القصر تاعو، راح نشوفو واش يعطينا. بس مغلوقه من قبل هاي، دوكا فتحوها لنا. اوه طاولنا بالا على الدخلة، مادام طاولنا بالا يسمى كاينه بلاصة تنحفر. واش اصبر، قالوا لي كاين حاجة تحط له. اصبر شو قالوا لي تحط حاجة لهنايا، معليش دوك نشوفو. باش نقلبو باش نحفرو بالباله. اوه هاي ليك احفر. اي ماشي احفر، ماشي يحفر. اصبر شو وقيلا الكلب هذا لازم نجيب له حاجة، لازم نجيب له الماكلة، لازم نجيب له الماكلة باش يخلوني نحفر. معليش bon اصبر شو ندخل الدار حبيبنا. شو واش كاين ورا بيجي، وراه ولا هاوليك. اش بيجي اسمح لي، اصبر ما عنديش باب خلفي ندخلو منه. كاين باب خلفي. اصبر شنو هذا؟ قطعة لحم، قطعة لحم هذه الماما هذه اللي نعطوها له للكلب هذاك. اصبر شو لازم نلقاو حاجة نطفو بها النار. بصح هاو بيج ايزي راه يلعب بالبيانو. راح ندخلو من الجهة الأخرى مادام هو راه له. بلا عقل اصبر شو هاوليك وين راح، خليه هو يروح انا نروح بلا عقل. اصبر شو نقلبو هنا واش نلقاو عنده بيجي. هنايا ما كاين والو، هنا ما كاين والو. هنا قالوا لي جيب حاجة، قالوا لي هنايا تحط حاجة. معليش طب نشوفو شنوها. نقلبو مليح ما نلقاو. اصبر شوف voilà هذا les cadres ما يدوروش، ما يدوروش les cadres هذا. انا لقينا هذه المطفأة اللي نطفو بها النار تاع اللحمة. معليش روحوا بالترتيب، روحوا بعقلنا. فوت نروحو نطفو النار. خليك بيجي. اصبر شوف voilà ايش دج عليا. اسمح لي يا بيجي، راح نعطيه الكلبة اللحمة هذه ما ناكلهاش انايا. كول اضرب اضرب، كول كول. الراجل راجل كينا على اصبر شوف هكذا خلوني نحفر. عطوا لي هذه what وين نديرها؟ شنو هذه؟ هذه وين ضمنوها لنا؟ خوتي هل تفكرون فيما افكر؟ راك شوفوا التمثال هذا يشبه exactement التمثال اللي راه في برا، وهذه اللي حسن شادها هنايا راهي في يد الله يسمى. هاك يدخل. هذه العسل اللي قالنا تجيبوها لنا. هانطاو لي هذه العسل اللي ما على باليش وشنوها. هذه اللي حطوها زعما وين قالوا لنا قبيلة حطوا. اصبر شوف، اصبر شوف ورا بيجي. هاي اللي في البيانو. معليش لازم نشوف هذه اللي تجي له. nope هذه ما تجيش لهنايا، هذه يحتاجوها في بلاصة اخرى. اصبر شوفوا ال chambre هذه ما دخلناش ليها واش كاين من هنايا. ومن دينا لبرا صحيت. اصبر شو نتوقع هذه نفتح، تنفتح ندخلو منا نشوفو هنا واش كاين. There is nothing, there is nothing. بابور بابور، وفي الفوتو هذه مرسوم بابور. هاك يدخل با با با. شنو هذه؟ الكلب تاعو وقتا زايد على بالك. هذا كود، هذا officiel كاش كود 8691 officiel code تاع كاش بلاصة. دوك الا دومونداو لنا كود هذا هو، ولا 0019 وحده من الزوج. معليش حنا من بعد نجو سيوهم. bon اصبر شوف كاينه طاقة واحدة اخرى من هيها. شوفو نسدينا الطاقة هذه ما تنفتحش. اصبر شوف مادام بيجي راه لهنايا حنا راح نطلعو للفوق. شوف راح نطلعو لدار الفوقه. voilà اصبر شوف هنايا واش كاين. هنا كاين ال réveil هذا تاع دايما. هذه ما تهبطش، ما تهبطش. هذه تنفتح. ايه برشا. شنو هذه؟ وين دينا هذه؟ اصبر شوية نولوا ليها من بعد. نولوا لوتو الدار. وشنو هذا؟ هذه العفسة لازم. شنو هذا الليزر؟ هذه officiel نحتاجوها نديروها في كاش بلاص. بسبب انا ما نحتاجوش. هذه ما تهبطش، هذه ما تهبطش. اصبر شوف، فتحوا الباب. هذه ما تهبطش. شنو هذا؟ ما كاين. اوه شنو هذه بصح؟ اي هذا ما كان نقدر نطلع عليها برك. معليش لازم نلقى هذا الكاس اللي راني شادو وين نحطو. لازم نشوف شنو هذا التلفزيون. هنا ما كاين والو. les cadres هذا ما ينفتحوش، ما ينفتحوش. او كاينه عفسه لازم نجيبوها لهنايا. معليش اصبر شوف المطرح تاعو هذا ما يمشيش. اصبر الكادر هذا ما يتحركش. فيه électricité. شوف فيه خط تاع électricité طالع للفوق. اصبر اصبر، فيه خط تاع électricité طالع للفوق. اصبر، وكاين vase هذا هنايا. اصبر شوف هذه كيفاش نطلع ليها. شوف الخزانة هذه ما تفتحش. شتك؟ What؟ خزانة سرية. هنا يجي هذا. شنو هذه؟ هنا يجي هذا ومازال يخصوني امور واحد اخرين. صحيح بديت نفهم. اصبر شوف بديت نفهم، بديت نفهم، بديت نفهم، بديت نفهم. Voilà يسمى دوك هذه لازم نجيبها ونحطها في المايه، عندها بلاصتها في المايه. بصح هذه دوك لازم باش نفتح الليزر هذا. كيفاش باش نحي الليزر هذا؟ معليش هذا كي يشوف هذو توسوس، هذا لازم يفتحهم. ايش دك جا؟ هرب. اصبر شوف ندخل منا. Voilà نقدر ندخل. Let's go. شوف ال paquet شنو نلقى عنده في ال paquet تاعو. شنو عنده في ال paquet تاعو؟ على حسب شوفه ما فيه والو. صح نقول لك واش نديرو. هذه كيفاش نجبدوها؟ اصبر شوف هذه كيفاش نهبطوها. هاي اللي راهي تاع électricité هذيك لازم نروح نبزها. تشوف فيها لازم نروح نبز القفله تاع électricité. كيفاش نطلع ليها؟ بالك لازم ندير عفسه لهنايا باش تهبط هذه زعما تطيح ونطلع فيها ولا كيفاه؟ ايش داك؟ اصبر. No way bro، no way. Trampoline المطرح تاعو. اصبر شوف. Voilà اصبر شوف، انا لقيت trophée واحد اخر اللي نروح نحطوه عنده لهيها. اصبر شوف هذه. يلزم لي حاجة، يلزم لي اسمها فيوز، يلزم لي فيوز باش نحركها. معليش راح نحطو هذا. وين يجي؟ هنا. Voilà يلزم لي فيوز. اصبر. اباك مزيان تبهت لها. ممر سري. اصبر يا جدك، ممر سري منو من؟ اصبر شوفوا ندخلوا هذا. اش كاين؟ يدينا ال balcon تاعه. ما كاين والو. هاي لك، هاي لك، هاي لك، هاي لك. نحوها بالراشكلو. اصبر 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 اصبر. هاد تنحها بالراشكلو. ما تقوليش برضك هنايا نلقى. ما عنديش راشكلو، ما عنديش راشكلو، ما عنديش راشكلو. راشكلو تاعي وين راه؟ اصبر شوف بالك نلقاو راشكلو في الجهة الأخرى من هي. Let's go. هاوليك يما يما عبالي ما كاش راشكلو. كان ما لقيتش راشكلو. لا لا نهبل. هاتي ادخل، افتح. شيكور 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 شيكور. ورا المطرح تاعه هنايا. هاكي يطلع. اخبط، اضرب، زيد زيد. اوب voilà. هاكي يدخل. Voilà غلق هذه. وها وفتح لي الكود وين ندير الكود تاع عمر هذاك الكلب. اصبر شوي نعاود نروح نحفظ الكود مانيش شافي عليه. شوف 8 6 91، 8 6 91. شوف مليح. اروح Big Easy. Big Easy ما يدير والو، Big Easy ما يدير والو. 8 6 91 قلنا. 8 6 91. 8 6 91. با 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 عطاونا trophée جديد. ادخل. فين يجي هذا؟ النجمة هنايا يجي. بقاو لنا زوج، بقاو لنا هذيك تاع الليزر، واحد شي ورا طايش في كاش بلاص. اصبر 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 اصبر. تاع الليزر هذا دوكا كيفاش نفتحوها؟ What what، راح الليزر وحده. كيما نحينا الفيوز هذيك من فوق. يا خويا انا ما نقولش لا لا، ما نقولش لا لا، ميرسي عليكم. ماشي لا يركب هذا هنايا. Voilà بقى لي واحد، بقى لي واحد. هذا الاخر وين نلقاوه؟ اصبر شوف. هنايا هذه مازال ما لقيناهاش. اصبر شنو هذه؟ شنو هذا؟ هذا كي تشوف les punaises هذا عرف باللي كاينه كود في كاش بلاص. يا جدك بيكي اسمح لي. اصبر شو اصبر، كاين كاش بلاصة لازم نديرو فيها الكود هذاك تاع النغمات هذوك. اصبر شو هذه وهذه وهذه وهذه. وين راح؟ اصبر شو البيانو زعما هو في les couleurs. شوف اصبر شوف نروحو بالترتيب. صفر احمر خضر ازرق، صفر احمر خضر ازرق. شوف صفر احمر خضر ازرق. با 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 شيكور. ما هذا الذكاء، ما هذا الذكاء. شنو هذه؟ يا زرتشي خصنا اسطوانة. اصبر شنو نقلعها منها يا زعما؟ نقلعش هذه، عطونا اسطوانة. يا زرتشي دوك لازم نلقى اسطوانة. اصبر شو تكون في ال chambre تاعو وين يرقد كيما في ال démo. لقينا اسطوانة في اصبر. هاك يدخل ارواح الله. اصبر ماشي هي. ها كاينه قفله. Voilà واش صرا؟ اش داك؟ طاقلي هرب. تبدا تشطح ماشي ما عرفت نبدا نشطح. هرب. اصبر شفت واحد العفسة هبطت هذا من اصبر شنو نعاودها. قبضني. اصبر شو اصبر اصبر اصبر. شفت واحد العفسة هبطت وعاود طلعت. هاي بيجي رواح. بيجي ما يدير والو. حصل glitch عليك ليك. حصل glitch عليك ليك ليك مسكين. خرج. واش ندوخو لهنايا؟ هرب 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 هرب. Voilà voilà شفتوها؟ قمر سري. كيطلع. Voilà bon يا جدك غلقت عليا. اصبر شوف شنو نلقاو ولا. Is there something here? Something here please. شنو هذا؟ هذا هو ال trophée الاخر. شو؟ هذا هو ال trophée الاخر. واش راح نحطه؟ Big Easy. دا لي راشكلو. راشكلو تاعي داه. مين جابو هذاك راشكلو بصح؟ واش هو؟ طولي هذه، وهذه على بالكم وين تركب؟ اصبر شو شافي حاجة تشبه لها. اصبر شو كاينه حاجة تشبه لها. هنايا هنا وين حصلنا؟ اي واش صرا؟ لازم نساوي حمراء مع الزرقاء ولا كيفاه؟ ولا نبقى ندور برك؟ What؟ بس الا نبقى ندور برك تنفتح هذا مكان. Voilà فتحت لنا باب سرية. اصبر شوف. هذيك ما كنا نطلو قبيلة. شوف انا لقينا مفتاح. مفتاح اللي فتحو فيه في ال museum. اسمه سلكنا normalement في دار Big Easy. اصبر شوف normalement سلكنا في دار Big Easy. هذا المفتاح normalement فتحو به في ال museum. Normalement نروحو دوك خلاص. Big Easy ما يحتاجوهش. Voilà، السلام عليكم، راني عاود جيت. واش الجار راك مليح؟ راني عاود جيت لعندك، توحشتني شوية ولا؟ Bon، واش من الباب اللي مازال ما فتحناهاش؟ التلفزيون هذا ما شفناش اللي يخدم ولا؟ والو. شاكي ديري هنا؟ هضري، شاكي ديري هنا؟ واش الجار راك مليح؟ توحشتني ولا؟ انا نغرس ونكتب. Bon. صدقني. هذه هي الباب. اي. اروح، شاكي ديري هنا؟ Bon يا اخو، لازم نهبطوا لتحت الخمار هذا. اروح لا يا البغل، اروح نقص هذا. راه لا راشكلو هاولي كاين بيها، زاد راشكلو لهنا parce que راح لي راشكلو اللي كان عندي قبيلة. روح يا الصامت، روح، خليني نقلب على الباب هذيك. روح normalement هذه، voilà، هذه الباب اللي مازال ما فتحناهاش. هاك يدخل، voilà، غلق عليه الباب. صح، هنا واش كاين في الباب هذه؟ واش كاين؟ لا، شنو هذا؟ طليني فك البراغي. شنو هذا؟ شنو هذا؟ نقدر نفتحها من فوق باش نولي نهبط ليها. معليش، اصبر. شنو هذا؟ كاين حاجة لازم نجيبها له. يا جدك كتاب. شنو هذا؟ كاين كتاب يخص لهنايا. اصبر، شنو من هنايا؟ خصني كتاب. هذا ماشي هذا كتاب نقدر نجيبو؟ Non، ما نقدرش، ماشي هو. السلام عليكم. لا لا، انا نبغي الليل والظلمة. لا لا، نضرب. Bon، اصبر شوي، نحاولي ما فك الباب، نحاولي. معليش، وين لقيتو؟ هنايا. وكان بيه الباب هذه. هاك يدخل، هاك يخرج. هرب. Voilà. واش كاين هنايا؟ ها وليك الكتاب اللي لقيناه يا خا. هذا ندوه دوكا نركبوه هنا. Voilà، واش يصرى؟ What؟ واش صرا؟ ما صرا والو. اصبر شوي، لازم كاع نخرجهم. شوف، زيد خرج نتايا، زيد خرج نتا. ما صرا والو. كاكي تجري هنا. ما يقدرش يدخل ليا. لا لا، دخل. شنو نعاود نديني فوق البراغي هذاك si jamais نحتاجو. هذه هي لازم نفتحوها، لازم نجيبو الريوس تاع هذه الحيوانات normalement. شوف التلفزيون هذا ماشي يخدم، لازم لي. اصبر شوف. اصبر، كاين ممر سري الفوق. اصبر شوف، واش ديك طاحت؟ طلع. شوف، كاين صندوق لازم نفتحو بالراشكلو، لازم نجيب راشكلو. Voilà، حتى راشكلو هذا. Voilà، انا جينا لهنايا. صافي يدخل. شنو هذه الحسن؟ لا جدك، شنو هذه؟ دخل دريشة هذه. حق الباب هذه ديك النهار حساب الراشكلو، ومن بعد ما طلعش نشوف واش كاين الفوقا. اصبر شوف، هو ما كاين غير طريق وحده. اصبر شوف، اصبر شوف. هاي ليك وحده كيما هي. Voilà، اصبر شوف، هما لا تركب. Voilà، اصبر شوف. وكان هذه كيفاش ندورها باش نعرف الجهة تاعها منين؟ نديروهم هكذايا، وحدة هاك وحدة هاك. اصبر شوف، اخذها تاعها ولا رايح للتلفزيون هذا. شوف فيه ال signal، زد ماكش ال signal. كيفاش نعرف الجهات اللي نديروهم اللي باش نحكم واسمو، باش نحكم ال réseau؟ وبي وانا سيي وحدة ما حبيت تصلح، نديروهم هذه المرة في زوج طالعين، خليهم في زوج طالعين للفوق ونشوفو. شوف voilà، اصبر شوف، شوف هذا يطفى هكذا النار. هذو هما les codes اللي كاينين في الكتاب، في الكتب هذوك. شوف النار، ومن بعد الوردة، ومن بعد الكوكب، ومن بعد نار، ورده، كوكب. نار، الورده، ورا الكوكب. voilà، ايه طاولي راس الدوب. let's go. الراس الاول جبناه، هاك يدخل. voilà، بقى لنا راس الحوته وراس الحلوف، صح. شنو هذا الممر؟ راس الحوته هذا ذاك وين راح؟ What، هكذا معلق برك في اسمو. ماشي يلزم لغز باش نجيبو. انا على بالي باش نجيب راس لازم تحلكش لغز، ماشي هكذا بكل بساطة. يا صدشي بقى راس الحلوف. شو دوم داو حاجة، اصبر، دوم داو حاجة في الطوموبيل. هاوليك، اصبر، شو what، اصبر. ياه، هذه ما كاش كاينه قبيلة بصح خدعونا. كيفاش ما قبل ما كانتش كاينه، ما زدتش تفتح الطوموبيل ودوكا تقدر تفتحها. يسمى à chaque fois تخرج من ال museum تعاود تولي يديروا فيه اضافات جدد. هاك يدخل، وهاي فتحت لي الباب. هاي let's go. Voilà، هنا يدخل هذا، لازم نفتح. اي هاوليك، ارواح. شوف كاين من هنايا والو. حيسلوتهم نسلكو الطفل. تعال يا فتى، ما تخافش مني، روا عند عمو ميمحو يبغيك، روا عمو ميمحو جاي يسلكك، روا يا عند عمو، يا عند عمو. ورالو البرية هذيك باللي هو اللي بعثها له كيما قالوا help me. هذه البرية اللي بعثها لي مع الاول كيما قال لي help me. هاي روح، هاي جيت نسلكك، ما تخاف. كي كيديري هنا؟ هضري، كي كيديري هنا؟ فاقلي. انا ما نبغيش ناكل الميلفاي وما نبغيش ناكل الفورماج والكاشير، انا ناكل غير الطوبات والمل والفيران. يا ولد ضربو كاش عفسه، ضربو كاش عفسه، سلكني. لا هاك يدخل. يا زوجي اسمع، مازال اصبر. شنو هذه direct عفسه هاي لاصقه في يدو يوريك بوها. اسمع، مازالنا مع الالغاز، مازال ما سلكناش اللعبة هذه، نباتو حنايا دوكا. اصبر، شنو نكسر بها هذه؟ ما تكسرش، صح. شنو هذا؟ 5. عندي مقص، نحاهولي مقص تاعي. شوف اللوتو مليح. وليك مقص. هاك يدخل، هاك يدخل، c'est bon. يلزم لي ندير كود، لازم ندير كود. شوف كاين numéro 5 له، numéro 7 له، زيد واش كاين؟ ها راهم numéro 2 هاوليك وين راح ازرق، numéro 3 احمر، زيد هذا ماشي numéro، زيد واش كاين هنايا؟ هنا numéro 0. لقينا شحال كاين من الرقم؟ 5. شحال كاين هنايا من الرقم؟ 5. Voilà، هيا let's go بينا نبداو. شوف نبداو بالخمسة. 5. بصح لهم مقلبين الأرقام، ما يهمناش، حنا نديرو 5. Voilà 5 له، زيد 7 7، زيد 3 3، زيد 0 أحمر والزوج زرقاء، زوج. 0 أحمر، كاين الأحمر deux fois. واش صبرت لي في هاد ال couleur هذا؟ هذا couleur هذا احمر ولا قهوي؟ وراه فيهم الاحمر، هذا احمر وهذا احمر، فيه زوج. علاش نسيو بالواحد اما انا دير شو zéro له ما صلحتش، مالا نبدل ديال هنا zéro zéro هنا 3. اي ما صلحتش ثاني. What، بالك راهي مقلبه، لازم نقلبها هكذايا وندير الكود. اصبر شوف، لازم نشوف مقلوبين. اصبر شوف، مسطرين لي بالحمار، كيفاش لازم نديرها؟ شفتو كيفاش مسطرين لي بالحمار؟ معليش نبداو دوك نزملو. 5 rose 7 خضراء. Voilà هكذا راهي 7، c'est bon. دوكا 5 rose، واش راهي هي دوكا؟ راهي 9. اصبر شوف، 3 زيدو 2 برك، ولا زيدو 4، زيدو 1 برك. voilà دوكا الزرقاء، الزرقاء واش من numéro؟ 2. اصبر شوف، voilà دوكا 0 0، voilà والاخرى 3 normalement، 1 3. let's go let's go let's go. voilà من هنايا c'est bon، كاين والو. المفتاح هذا كان هنايا داه، غلق عليا الباب هذه. اصبر شوف، هذه نقطعوها بالمقص، هاك يدخل. ايه هنا نحطو هذيك العفسة طاها لنا. voilà هاك يدخل، هاك يهبط. اوهو فتح لنا باب واحد اخرى. اصبر شوف واش كاين هنايا، كاين والو. واش كاين له؟ وشو هادو نهبطو ليه؟ وشو؟ ايه هذه هي اللي شفناها قبيلة بلي نهبطو منها. voilà نعاود نهبطنا عند الجار. يا جدك وشنو هذا؟ اروح حكمني في الدار فخ، هذا اللي فخاك يقراني. راسي داير. هذا اللي فخاك يقراني، شفتوه؟ ولا اللي فخاك يقراني. اصبر شوف ورا الفخ هذيك نحاها دوكا. هرب يا جدك، واحد فخا واحد اخرى. صدقني راسي داير. ولا يلعب لعب قراني. اسمع دوك لازم نعس روحي نمشي نخزر في الارض. الارض راهي كاع فخاخ. ومنا ما كاش. واش لازم دوك ندير مادام سلكت الطفل؟ دابا تحتانية غلقها عليا. اصبر واش ندير؟ راشكلو. راشكلو ما عنديش. تاهولي. هاولي. no please خرج. بما نكسرها دوك انا هذه. لا هكذا نحي الفخ. اصبر شوف نقولوا لهنايا. نفك البراغي لازم نجيبو باش نفتح هذه. طرطق هذه لازم نجيب مفك البراغي. وين راح؟ هذه ثانية باش نطفي النار. واش من النار لازم نطفيها؟ اصبر بابا هذا غرق عليا. هرب no هرب. ورا مفك البراغي هذا. عاود دارو في بلاصتو. اصبر شوف ماشي هنايا بلاصتو وين؟ هنا. اي ما كاش في بلاصتو. وين راه؟ هاوليك في ظهره. شتوه؟ هو لاصق في ظهره، لازم نقابرو. لازم نقابرو نديلو من ظهره. اهرب. voilà شو معليش نفتحو هذه. voilà لازم نزيدو من الجهة الاخرى ثاني. اصبر شوف وين راح؟ شنو ندير نحس منه يا باش يجي؟ هاني. voilà باش نفتحو هذه ثاني. voilà let's go. افتح هذه. روح. شوف كاين مفتاح، كاين مفتاح والنار. ومن هنايا كاين l'extincteur هذه. اصبر شوف نجيبوها. voilà اصبر شوف نجيبو l'extincteur هذه نطفو بها النار. انا نهبلك. هم رجعوا OP على بالك، هم ولا واعر بزاف. عرفت المفتاح، خلي المفتاح لهنايا. هذه كسروا بها واسمو، هذه كسروا بها. هاك يدخل. شوفوا نروحو نفتحو هذا الباب. شوفوا نروحو نفتحو الباب. voilà اي وليد هوريك وين راه؟ شتو وين راه قاعد هذا باش نتبهتلو. دوكا نجيبو الراشكلو باش نكسرو به الباب. شو راشكلو؟ اطلع للفوق روح. اخ شحال يعي الراجل هذا، نطلع له للفوق يا زلمة باش يجي مورايا. ها قبضني الفخه. ها ارواح. اي ما يحبش يروح. ها ارواح. voilà هكذا وانا نهبطوا لتحت هكذا. هاك يدخل، هاك يدخل. اهرب روح يا ولد، روح خلينا نروحوا. إني أخطر مقاتل على وجه الأرض. يا طاح فوق واسمه الشح. ها غاضو يقول لي طلقني. غاضو راح يسلكو. What كيبغيو على كنسجنو هكذاك. What يا ضربني واحد وراه سحبني بديني. الله يسلك في باباه وانا يسحبوا فيا هكذا. خلصت هكذا خلاص. اسمه كاين الجزء الثالث، اسمه مازال التكميله. الجزء الثالث ان شاء الله نعرفوا شكون هذاك اللي ضربو. GG نهاية شغل غامضة، ها شغل نهاية ما فهمنا فيها والو. الطفل هذاك بان باللي يبغي الراجل هذاك، ما نعرف وليدو ولا، وهذاك السيد اللي ضربني وداني ما على بالي شكون. سيبو خوتي هذه كانت نهاية لعبه Hello Neighbor 2. زينا بزاف مع اللعبة هذه خوتي، وراني متشوق وقت يخرجوا اجزاء جدد باش نلعبوهم ان شاء الله. وسمعت بلي لعبه Evil Nun داروا لها تحديث، راح نلعبوها في فيديو الجاي ان شاء الله. اتهلاو في روحكم خوتي، ونتلاقوا بعد ايام في فيديو جديد ان شاء الله. هيا peace.